أنا وأنا ناس بيقولوا عني حصان، ناس بيقولوا عني غزالة، ناس بيقولوا حمارة. Anyway المهم يحكوا علي. بحب الحيوانات، طعميهم مثل ما بحب آكل عشية جزرة مش ملوية. حرام الحيوانات، كيف إلهم قلب يقتلون تيعملوا كبابيت نسوانية؟ أنا بفضل امشي مزلطة صيفية وشتوية. عقدة بريجيت باردو هي هي، بس هي مجعلكة، أنا مكوية. Je suis pas sotte, mais je saute du coq à l'âne. بس خليني على الكوك أحسن، منيح لا مناخيري ولا دينية. بحب الكلاب والشباب، اثنينهم بهوجوا علي. أنا حيواني المفضل الطير، الأرنب، البيسة، ال pony، حيلا شي بنط عليه أو بنط علي. البقرة لا، الطور إيه لأنه بيحلب صافي علي. ما تقولوا افت ياك نيا شو إباحية. أنا حيواني المفضل الواوية ورجال المطفية، بس كلهم بيطلعوا فيي بطريقة غرائزية. حيواني المفضل كلهم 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 مع صاحب ال zoo والخزمتشية. شايفيني شقرة وعايشة ومبسوطة، كلهم انقضوا علي، شبعانة تنتيع فيي، يا طبوعة يا علوش يا كلاب سلاقية طلعوا فيي، مش قصدي يقدروا زبونات علي. أنا عندي قطية، نسيتوني قطية، عندي قطية وطنية 100%، بس المجلس ما قبلوا فيي. كان بدي اهتم بالبنى التحتية، كنت عبيت الخزينة بفتلة من إجريي. وبحب الأشياء الكبيرة طبيعية أو بلاستيكية. Chez moi, dans mon jardin, j'emmène des ouvriers سورية. Tous les ouvriers سورية sans talent, sans talent. مش مهم، مش مهم، المهم يعيطولي يا كزلية أو يا كلين كزلية. ما حدا قدر علي حتى بيي. هوايتي كون باربي، باربي بلا هوية. ماني غبية، أنا قوية. عبالي مثل بهوليوود، بس يعطوني دور بفيلم ماتريكس اكس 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 تتفرجوا علي وصير عالمية. أو بسبلاش تأرجع حورية، بس بخاف شك أو تشكوا فيي، حسوا بالعمق اللي فيي، بخاف شك بالمية. أنا ماني غبية، أنا ذكية قوية، بدي شك. أنا مش فارغة وبلاستيكية، بس هن بفضوا ال piscine بالشتوية.